ايه وين كانت مخاوفك من خسارتي لما خلتني اضطر اطلع من هذا البيت؟ ما كان في، لانه وقتها كنا متزوجين، ما هيك؟ ما حسيت ولا للحظة انه الزواج ضمانة لعلاقتنا. انت ما بتفرق ابدا عن محمد او كلثوم او ابي باي شيء، معنى الزواج عندك نفس المعنى اللي عندهم. فريحة انا مالي مصدق كلامك هاد، بتعرفيني ما بستحق هالحكي. اثبت لي انك ما بتستحق. جاوب عن السؤال اللي سألتك اياه بليلتها. يلا فينك تجاوبني؟ لو خليتك تحس بالشي اللي انا حسيت فيه، قديش كنت رح تقدر تبين انك متفهم ومستوعب بوقتها؟ شو انه هذا السؤال غبي، ما هيك؟ سؤال بعرف شو هو جوابه مسبقا. ما بعرف جواب لهالسؤال فريحة. كذاب. لا عن جد ما بعرف جواب هالسؤال. لو كنتي مع هداك الزلمة بس لحتى تنتقمي مني، يمكن كنت بقتله لهداك الحقير ورحت بعدها وما بقى كنت طيق شوف وشك بنوب. جد ما بعرف، بس بعرف شغلة وحدة، حتى يا فريحة لو ما سامحتك أنا أو ما حبيت إني ألمح وشك مرة تانية، حبي ما كان رح ينتهي. هي أنا جاوبتك فريحة. جاوبي. لا تحلم إني أنا جاوبك. حتى لو حبستني هون ما رح تقدر تجبرني أقول لك الشيء اللي أنت حابب تسمعه أمير. طيب قولي اللي ما بدي أسمعه لكان. قولي كل شيء بخاف أسمعه منك. أنت بتعرفي أصلاً كل شيء بخاف أسمعه، كلهم على راس لسانك. من أول يوم أنا عشقتك فيه فريحة، الشيء اللي بدمرني ويلي بيوقفني على رجلي كله على راس لسانك. إذا أنت عن جد كان ممكن تتحمل كل شيء بقوله على لساني، ليش لكان ضربتني؟ لو ما عملتها كان ممكن صدق كلامك. أنا لما ضربتك بترجاك ما تحكي لي نفس القصة، ما رح صدقك بنوب. فهي الطريقة اللي جبتني فيها من السكن بتخليني ما صدق ولا شيء قلته، ولا حتى إنك ندمان بنوب. مو نفس الشيء. لا نفس الشيء، من سكوتنا لحكينا وكل شيء أنت ما قدرت تعمله كله نفس الشيء. شوفي، لو كنت أعطيتيني فرصة واحدة أحكي معك بدال هذا العناد. عناد؟ أنت هيك فهمانة ما هيك؟ أنا عنيدة. أنا هيك بالنسبة لإلك ما هيك؟ إني أقعد بالسكن وروح بلش أشتغل وماني جاهزة حتى إني أحكي معك، هذا كله بس لأني عنيدة ما هيك؟ عم عاند بس لخليك تندم يعني؟ قديشها بسيطة. لا ما أنا بسيطة. ماشي، قلتها أكثر من مرة، الشيء اللي عملته ما كان بسيط أبدا. طيب عن جد هالقد صعبة فريحة؟ هالقد هي مستحيلة؟ بالوقت يلي سامحتي فيه كل يلي ظلموكي، لك حتى جانسو، جانسو أكثر وحدة ظلمتك وسامحتيها. كثير صعب عليكي تسامحيني بلحظة فقت فيها أعصابي وغلطت؟ طيب قولي لي، أنت كم مرة سامحتي لأبوكي ومحمد كم مرة أنا سامحتي؟ ما بيهمني أبدا كم مرة سامحتهم. أنت ما كنت واحد منهم أمير. أنا ما رح خاف منك مثل ما كنت خاف منهم. عم تسمعني؟ مستحيل إني خاف منك. الطريقة الوحيدة حتى ما تخافي مني إنك تضيري ظهرك؟ زمانك قلت لي إني بقوى فيكي. هلا عم تقول إنك كنت ضعيف لما ضربتني. طيب ليش رغم كل هالشي لما واجهتك وحاولت إني أمسك إيدك أنت استسلمت لضعفك؟ ولا لأنك كنت مفكر إنه أنا بضل جنبك رغم كل شي أنت بتعمله؟ مشان هيك ما عرفت تتصرف؟ لا، لأنه كل شي إجا فوق بعضه. كنت أعمل نفس الشي دائما، حتى قدام أكبر خطأ بحياتي ما كنت أتصرف اتجاهه شي وبنفس الضعف. يمكن لما كان ضعفي يأذيني بكل أخطائي كان بس لأزعجك. يمكن كنت حابب إني أنهيها، يمكن كان بدك هالشي. لو كنت درت ظهري ورحت كان رح يكون أسهل عليك، بس أنت ما تحملت وقفتي جنبك ومساندتك. هذا الشي خلاك تحس بالذنب أكثر، ولما شفتني ما هربت أنت كان بدك تهرب من حالك ومني كمان. وهيك حسيت حالك أضعف، لأنه أول مرة أنت يلي دمرت كل شي، ما هيك؟ أنا بحياتي ما حسيت حالي بلا قيمة مثل ما حسيت وقت طلعت من هون بهديك الليلة. صح أنا ضليت سنة كاملة عم بخدعك، بس ما كان مثل إحساس الخيانة يلي حسيت فيه ليلتها، لأنه أنا وبجنبك مستحيل يصير لي شي. أنا وجنبك ما حدا كان بيقدر يأذيني. أنا وجنبك كنت حس بأمان، بس بعد هداك اليوم ما عاد أوثق فيك. رح ترجعي توثقي فيني. كيف قدرت أرجع أوثق فيكي؟ أنت رح توثقي فيني. لو شو ما قلت لك هلأ ما رح تصدقيني، بس إذا ضليتي جنبي رح أقدر أثبت لك إنه ما عاد رح بيصير هيك شي. فريحة خليكي جنبي. فريحة لو سمحتي ضلي معي. أنا ما رح ضل، ما رح ضل. مستحيل أنسى إنك جبتني لهون غصبا عني أمير. ما رح أرجع أوثق فيك، أنت ما رح تقدر تنسيني أي شيء. طلع بوشي. الأثر اللي على شفايفك راح، ما هيك؟ كأنه مو صاير أي شيء بالمرة. هي كمان هون مثل باقي الأخطاء اللي ارتكبناها. هلا جايبني بدك تحكي معي بالغصب، بس بليلتها ما تنازلت إنك تحكي معي. أنت ضربتني، ما حكيت، ضربتني. اعملي نفس الشيء لكان. أمير شو عم تعمل؟ اضربيني، اضربيني، يلا. أمير شو عم تعمل؟ اتركني، بكفي. شوف نحن بأي حالة. لهي الدرجة كل الأمور طلعت من إيدينا؟ لهالدرجة نحن فقدنا أعصابنا؟ أنا ما بدي نوصل لمرحلة نفقد بعضنا. ما بيهمني إذا فقدت أنا أعصابي، فهميني، ما بدي أخسرك وتخسريني. فكر بهي الطريقة رح نربح بعضنا؟ هيك إنه نقعد بين أربع حيطان ونبلش نتخبط ببعضنا؟ بإنه نحكي نحن بالزور ونسمع بعضنا بالزور؟ أنا عم بسمعك وبس. فهميني بقى، ما عاد أعرف شو بدي أعمل. بركي أنا بلشت جن، بركي عقلي مانو مزبوط، بس ما رح أتركك بدون ما أحاول. ما رح أتركك قبل ما أعمل كل شيء يخليكي تكوني معي فريحة. أنا رح أقعد بالصالون وما رح أفتح تمي بكلمة أمير. يا روح اقعد لحالك بغرفتك يا لا تفتح تمك بنوب. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.